Yeah, Darcy, Brutson, جاري بلادي نبغيك مهما داروا فيك. Okay يا بلادي. Yo اللي تغيظني عندي قداه من دون فلاما، والدركا مش فاهم والرايح انا لدوما. مانيش حاب نعقب بحياتي قاعد برك مكتوف، وكي سقسوني نقول لهم واش عدير مكتوب. عندي زوز حوايج في مافي خوفوني ياسر، الحقيقة وال futur تاعي لهنا في دزاير. نشوف واش يشوف الأعمى غير كي نخمم لبعيد، كل وقتي حبس ما يجري وما رداني عييت. الباك جا من ال vide عطاهولي بن بوزيد، خيرت la branche اللي نطلع فيها عوامي في تفيد. من صحابي اللي نقول له معليش كمل اقرا، يقول لي داسي يزي كرهتك اش ببقى. ال niveau zéro خليني ال futur يستنى فيا، بولا zéro كاسكيطه وتحية عسكرية. Jeunesse كي الارهابي ما فلقتش قصر الحكومة، فلقت صدرها بالسطلة اللي جابوها المهومه. الحزن كي يشوف بلاد بدموع تبكي وتنادي، يضرى هالشي اللي صار يجي ويعود من ماضي. الحزن كي يشوف بلادي بدموع تبكي وتنادي، يضرى هالشي اللي صار يجي ويعود من ماضي. جزائري ما يحلمش وكان حلم يحلم بالغربة، l'Algérie الجويم حرقة direct لأوروبا. ولا عاد الفيزا اللي داتو عنده deux choix قدامو، يقطع الوراقية يرجع يتقطع في بلادو. الصبر كان مفتاح mais دركا نبدلو la vachette، على قد ما تطور تبقى هنا باد فيك باد. تخرج تريكلام يديرولك كمامة تاع كلاب، sinon تريح تبلع وتسكت على العذاب. دين الله زواج وخدمة حلال تجيب القوت، درنا مديرافهم كي تجي للصحة عندنا الحقوق. C'est pour ça ما تلومش كي خمو حدا رجلينا، غير ماكلة وشراب وزواج رانا كرهنا من الزينة. الشعر اللي ربحتو هنايا نخدم بيه 100 perruques، علاش ما دخلوناش les espoirs كيما دخلو لابنين. ما كانش اللي بات جيعان في بلادي شبعانين ونص، ما كانش اللي بات جيعان الشعب كله وشابع رخص. الحزن كي يشوف بلاد بدموع تبكي وتنادي، يضرى هالشي اللي صار يجي ويعود من ماضي. الحزن كي يشوف بلادي بدموع تبكي وتنادي، يضرى هالشي اللي صار يجي ويعود من ماضي. Entourage négatif يخرجك بالذراع لاش، اللي تحكي معاه يقولك اخطيك جربتها وما فيهاش. شكون جابت البلاد بديرو exemplaire، علمونا الجزائري تاع زاو سطاد ضحك ورقاد. جزائري فراسو مهبول جا ما كانش كيفو، جزائري رجله تاع دبزه ما يعفش على نيفو. ما درنا والو وقت تشوف عديانه كنت تستشفى، قال وش حنا اللي درنا الثورة لكن تشفى. الجزائر تبان تمشي لقدام يا راجعه وتتعكل، on dirait قاعدة تدير في ال moonwalk تاع مايكل. تخلطت في بعضها طول كل واحد وش يقول، شكون اللي تامن وشكون اللي تتبعو مع من راح تكون. C'est pour ça الجزائري ما عادش حاب يكسر راسو، لا ثورة لا فوضى السياحة المهمة تخطي راسو. يحوس غير على كوار وكسر في حطه في جيبو، وقهوة عند البينا بيتفرج كلاسيكو. الحزن كي يشوف بلاد بدموع تبكي وتنادي، يضرى هالشي اللي صار.